فاكرين كاس العالم؟ طب فاكرين الجمله الافتتاحيه اللي قالها عصام الشوالي في اول مباراه؟ احنا العرب، احنا مهد الديانات ورسالات السماء، احنا العرب التاريخ والمستقبل، احنا الثقافه والحضاره، احنا بيت الشعر والقصر، احنا ممن تعلمتم منهم واحنا من علمكم. واسالوا شارلمان عن ساعه هارون الرشيد. يا ترى هو مين شارلمان؟ وايه حوار الساعه اللي هارون الرشيد اداها؟ وهل هي فعلا ساعه بيحركها الجن زي ما شارلمان قال؟ انا الدمراوي شوكت، ودي حواديت جدا. اهلا بيكم مرة تانية في صومعة المتواضعة. تعالوا الاول قبل ما نحكي قصة الساعة نتكلم شوية عن شارلمان. هو مسك الحكم بعد ما ابوه توفى، بس وقتها المملكة الفرنجية اتقسمت ما بينه هو وما بين اخوه كارلمان، ووقتها شارلمان مسك فرنسا لغاية ما أخوه سنة 771 ميلاديا توفى. ساعتها شارلمان حط إيده على كل المملكة الفرنجية، وفضل هو إمبراطور المملكة الفرنجية من سنة 768 لغاية سنة 800. في الفترة دي بدأ شارلمان يعمل توسعات في أوروبا، وكان لأول مرة يقدر يوحد أوروبا الغربية بعد ما سقطت الإمبراطورية الرومانية بفترة طويلة. قدر انه يوحد اوروبا الغربيه كلها، ووقتها انشا امبراطوريه جديده وسماها الامبراطوريه الكارولينجيه، وهي بترمز للامبراطوريه الرومانيه المقدسه. وساعتها من سنه 800 لغايه ما توفى سنه 814 كان هو امبراطور الامبراطوريه الرومانيه المقدسه، ويعتبر هو اول امبراطور للامبراطوريه دي. وعلى الجانب الثاني بقى من القصه يجي هارون الرشيد، خامس خلفاء الدولة العباسية، اللي تم مبايعته بالخلافة بعد وفاة أخوه موسى الهادي سنة 786 عشان يفضل ماسك الخلافة لغاية سنة 809 إلى أن يتوفاه الله. في الوقت ده الدولة الإسلامية كانت عظيمة، كانت تمتد من وسط آسيا في الشرق لغاية المحيط الأطلسي في الغرب. كانت بغداد وقتها هي عاصمة الثقافة والعلم والأدب. كان المعروف وقتها إن العرب فعلا نابغين في كل أنواع العلوم، عشان كده كان بيحصل بعثات من دول أوروبا لبغداد علشان يتعلموا من العرب. ووقتها شارلمان علشان يقلل من الحروب والصراعات اللي كانت موجودة ما بين الغرب والعرب وقتها، بدأ يبعت فعلا بعثات كتير لبغداد علشان ياخدوا من العلوم دي ويرجعوا تاني بلدهم يعلموهم العلوم دي. وفي مرة من المرات والبعثة راجعة، جه هارون الرشيد بعت لشارلمان هدية، وهي عبارة عن ساعة، ورجعوا بيها البعثة وقدموها لشارلمان هدية من الخليفة العباسي هارون الرشيد. الساعة دي كان ارتفاعها بس 4 متر، يعني ما يعادل تقريبا حيطة كاملة. الساعة دي كانت معمولة بنظام بقوة دفع المية والهواء، وكانت معمولة بطريقة عجيبة. كان فيها طبق نحاسي من جوه وفيها شوية كور نحاسية. مع كل ساعة بتعدي بيقع مع الوقت كورة نحاسية تنزل على الطبق ده تعمل صوت رائع بديع. يعني لو الساعة واحدة تلاقي كورة واحدة بتنزل على الطبق النحاسي، الساعة 2 تنزل كورتين، وهكذا. ده غير بقى ان كان فيها 12 باب، وكل باب جواه فارس كده مصنع بشكل يدوي، بحيث ان مع الوقت كل وقت يعدي تلاقي فارس يطلع يلف حوالين الساعة ويرجع تاني يخش من الباب اللي هو خرج منه. يعني مثلا لما الساعة كانت تيجي 12 كان بيطلع 12 فارس يلفوا حوالين الساعة لفة كاملة، وبعد كده كل واحد تاني يرجع يخش الباب بتاعه. وقتها شارلمان انبهر بالساعة وعلقها عنده، وبدأ يطلب من الناس اللي عنده والمهندسين ان هم يحللوا الساعة دي. بدأوا الناس يدوروا على فكرة عمل الساعة، ما عرفوش. يحاولوا يمين يحاولوا شمال، ما عرفوش، لغاية ما توصلوا بذكائهم الخارق وبعبقريتهم الفذة ان هم يقولوا ان الساعة دي اللي بيتحكم فيها الجن. انا اعرف ناس لغاية دلوقتي مقتنعين ان الجن بيعمل حاجات كتير. ما علينا، راحوا قالوا لشارلمان ان الساعة دي بتعمل بالجن، وعلشان نعرف سر الساعة لازم نكسر الساعة
ونطلع الجن اللي منها، ساعتها نقدر نفهم الساعة دي بتشتغل ازاي. وإذا كانوا علمائك نفسهم بيقولوا جن، فأنت كإمبراطور مش هتصدق. راح مصدق ومأمن على الكلام، وراح منزل الساعة ومدغدغها عشان يكتشفوا في الآخر إن مفيش جن ولا حاجة، هي شوية تروس على شوية تماثيل، وبرضه ما عرفوش الساعة دي بتتعمل منين. ساعتها شارلمان عمل جايزة لأي عالم هيقدر يصلح له الساعة دي. حاولوا بكل الطرق ما يعرفوش يصلحوا الساعة، لغاية ما في أحد المهندسين اقترح على شارلمان، قال له طب ما إيه المشكلة؟ ودي الساعة لهارون الرشيد قول له صلحها لي أنت. فشارلمان قال له يعني أنا أروح للراجل وأقول له أنا دمرت الساعة بتاعتك الهدية عشان كنت فاكر إن فيها جن؟ أنت عايز العرب يضحكوا علينا أكتر ما هم بيضحكوا علينا؟ وساعتها انتهت ساعة شارلمان عشان نكتشف إن إحنا في وقت من الأوقات كنا من أعظم دولة موجودة دلوقتي. عايزكم ما تنسوش حاجة، إن أنا في الأول وفي الآخر كل اللي أنا بحكيه ده مجرد حواديت، ممكن تكون حصلت وممكن تكون ما حصلتش، ممكن تكون أسطورة أهلها بس هم اللي مصدقين فيها. في الأول وفي الآخر الموضوع راجع ليك أنت، وراجع لإيمانك بالحدوتة. أنت اللي تقدر تخليها حصلت، وانت اللي تقدر تخليها ما حصلتش. شكرا ليكم لو انتم بتتفرجوا لغايه دلوقتي. يا ريت لو عجبتكم الحلقه ما تنسوش تعملوا سبسكرايب ولايك عشان ده بيساعدنا جدا، وعشان يوصل لكم كل جديد فعلوا زر الجرس عشان اول ما ننزل اي حاجه توصل لكم. واشوفكم في حدوته جديده.